واش la famille، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم، ان شاء الله اليوم غادي نمشي نغسل الموتور ديالي وغادي ن profiter باش ندير لكم review على شي produit اللي وصلوني من الانترنت واللي عجبوني بزاف. المهم، ان شاء الله غادي نوصلوا lavage، غادي نتيستيوه ونجربوه في الموتور ديالنا. Allez، let's go. اليوم ان شاء الله عندنا review لشي produit جاوني من الانترنت، وان شاء الله غادي نستغل الفرصة باش نغسل به الموتور ديال ياماها ال FZ 6. كما كتشوفوا راني موسخ شي شويه، فيه des traces، عندي السنسله حتى هي فيها شوية الوسخ، وحتى الجنطه ديال هنايا هانتوما كما كتشوفوا، حتى بالنسبة للجنطه هانتوما فيها الوسخ بزاف. من الشركة ديال Mon Lavage. بالنسبة لهذا ال produit الدراري كيحتوي على الشيفون. كاين ثلاثة ديال les produits، كاين هذا ال cleaner Max Shine Pneu Max. هادو هما ثلاثة د المنتوجات اللي غادي يخصكم ضروري اللي بالنسبة للناس اللي تيغسلوا الماطر ديالهم اولا الطوموبيل. غادي نشرحوا كل produit شنو هو الدور ديالو. فهذا produit Pneu Max، هذا كيدير les pneus ملي كتسالي lavage ديالك، ملي كتغسل الموتور كامل عاد كتجي هذا ال produit هذا كترش به ال pneu. ال produit الثاني هو على شكل Max Shine. بالنسبة لهذا ال produit هذا كيدار حتى هو الكادر ديال الموتور كامل، في هنايا في الماكينه. ملي كتغسل الموتور كدوز عليه هذا وكدوزو بالشيفون وكيخلي اللمعان في ال carénage. هذا هو ال produit الاول اللي خصك ديرو قبل من هذوك كاملين. هذا ال cleaner، هذا كترشو على الموتور كامل، كتخليه تقريبا 2 دقائق حتى كيولي كيمتص الموتور، كيتحيد فيه ديك la graisse وكتحيد فيه les traces وكيتحيد فيه كلشي الوسخ. عاد من بعد كتغسلو مزيان، كتضربو بال compresseur ديال الماء. ملي كتنشفو عاوتاني كدوز عليه ال peau de chamois، عاد كدوز ليك الجوج produits اللي قلت لكم. على بركة الله الدراري، كتزكو الموتور هو الاول. بالنسبة لهاد ال produits هادو، اللي بغى يكوموندي ولا شي حاجة غادي نخلي لكم ال lien في ال description. دابا حنا غنفزكو الموتور، ما غاديش نشعل ال compresseur، غادي نفزكو غير بهكا. كنديرو بحال هكا الدراري، كديرو في البلايص كامل ديال الموتور، ال carénage، كتخلي واحد شوية كيدير واحد la mousse، واحد الرغوه، وكيحيد لك داك الوسخ كامل. المهم، دابا غادي نبداو التغسيل ديالنا. بالنسبة ما طلق داك ال produit واحد 2 دقائق، كتشوفوا دابا ال produit كيطلق ديك la mousse. ملي بقيتي واحد 2 دقائق غادي ندوزو على ال carénage كامل، وحاولوا امكن تلقاو شي شيفون ولا شي حاجة اللي دوزو على هاد البلاصة هادي، ماشي بونجه ديال درهم بحال هكا. ديك بونجه تكون كبيرة وفي الجهة الاخرى كتكون شوية حرشه، هذيك ماشي مشكل، تقدر دوزها. بالنسبة لهنايا la fond هنا ما فيهش مشكل، ولكن هنايا ال carénage اللي هو sensible الحساس ما خصكش دوزها به، خصك دوزها في البلايص الاخرين ال fond بحال هكا. يلا خرجنا من lavage، كما كتشوفوا حنا غسلنا الموتور ديالنا، اللهم بارك، ها هو كي تيبان دابا، تيبان نقي. بالنسبة لل produit الدراري كما قلت لكم ها هو. المهم، كترشوا الموتور بحال هكا، من بعد كتهزوا معكم واحد الشيفون وكدوزوا على ال carénage، ها انتم بحال هكا. نتوما كترشوا الموتور وكدوزوا عليه هاد الشيفون بحال هاد style هذا، وغادي تشوفوا الفرق، اللهم بارك. وحاولوا ما امكن البلاصة اللي دزتو عليها ما تعاودوش دوزو عليها عاوتاني باش ال produit يبقى عندكم مده طويلة. نجي لهاد الجهة ديال المرايه، ال garde-boue ديال القدام حتى هو ما نساوهش، كل حاجة نديرو لها شوية. هانتوما شوف كي كيبري ال coussin، اللهم بارك، في واحد الريحة ما قاصحاش بزاف، الريحة اللي فيه زوينه. طيران. شفتوا الدراري، كاين différence، تيبان بحال يلا خرجتيه من la maison. شتي ال finition اللهم بارك وال brillant، كيحيد لك les traces، كيحيد لك كلشي. الصراحة هذا ال product هذا فيه واحد المادة اللي زوينة كتحتفظ على ال carénage وتيبان الموتور جديد، حيتاش من بعض المرات كنغسل الموتور في lavage ولكن كنضربو واحد جوج دويرات تيبان بحال موسخ، بحال ما غسلتوش كاع. من الاحسن تستعمل شي بونجا بحال ديال الدرهم، بحال هادي اللي كنستعمل دابا، باش ال produit ما تستهلكوش بزاف. ترش على البونجا، يكفي انك باش تدورو كامل. Normalement خاصني واحد ال piquet central باش نهز الرويضات القدام نكون مرتاح وخدام في هاد ال product، mais ماشي مشكل، غادي يبان من بعد. حنا غادي نشدو الطريق ونوقفو الموتور. نشوفو حنا غير هاد الجناب، حيت الرويض ديال الوسط راه اصلا غيتوسخو مع الطريق. حنا غادي نجربو غير هاد الجناب هادو. بارك علينا. حتى كي تيبان اللهم بارك الموتور تيبان كحل، تيبان ليكس. كان ال product ديالنا اللهم بارك. شفتوا هاد ال product هادو بثلاثة ضروري يكون عند اي واحد عنده موتور او لا طوموبيل او لا بيكالا. اللهم بارك رجع جديد بحال خرجتيه من la maison. تخيلوا معايا هاد الموتور ضرب من 2008 الى يومنا هذا 2024 شهر 2، اللهم بارك تيبان باقي جديد بفضل هاد les products اللي غادي يحميو لك ال carénage ويحميو لك les pneus يبقاو ديما جداد. المهم اللي بغى يكوموندي هاد ال product غادي نخلي لكم ال lien ديالو في ال description مور lavage، ها هو راه مكتوب هنايا. تواصلوا معاه وقول له حنا راه شفنا الفيديو ديال رشيد بايكر باش يتصيب معكم في الثمن، والله يسخر الامور الجميع. ومن هنا شي فيديو اخر نقول لكم تهلاو. عرفتي دابا الموتور فرحان بزاف، علاش؟ حيت جديدو lavage، درت ليه واحد التحميمه 5 سان، غسلته مزيان، après درت ليه واحد produit ديال ال cleaner، ودرت ليه dégraissage، ودرت ليه كلشي. اللهم بارك راه الموتور تنحس به تيبري ديال بصح بحال يلاه خديتيه جديد.